القدس قضية. أيها الإخوة الأحبة، إذا ذكرنا أرض الإسراء وذكرنا منتهى الإسراء وذكرنا المسجد الأقصى الذي بارك الله ربطه القرآن بالمسجد الأقصى، كما أن الله سبحانه وتعالى يقول سبحان المسجد الأقصى. أيها الإخوة الأحبة، الليلة الأولى صلى المسلمون بعد أن فرضت الصلاة الإسراء والمعراج قبل الهجرة وهذا القدس هي أرض الإسراء والمعراج من مكة المكرمة مباشرة على الصلاة أن يمر رسوله على القدس ويصلي إماما بالأنبياء نقلت من بني إسرائيل الذين فضلهم على العالمين دية جديدة إلى أمة عاد شهيدة هي خير أمة أخرى للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. أيها الإخوة الأحبة، قلبوا صفحات التاريخ الإسلامي والصالحين وأنهم استمالوا لتحرير المسجد الأقصى كصلاح الدين الأيوبي الذي حضر إلى ابن الجراح وسعد بن أبي وقاص، فهم الذين في يدهم زمام أمر الجيش وكانوا من قادة العسكر وقواته وفي سلفنا الصالحين كطالب بن السحر والأندلس شتت شمل النصرانية وأسس فيها دولة الكسر ومحمد بن القاسم الثقفي وإلى رجال مرشدين قول القائل ولست أبالي حين أقتل مسلما ولست أبالي حين الله مسرعي حتى يحق الله الحق بكلماته ويبطل الباطل ولو كره أعداء الله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.